مساء الخير لاصحابي، مساء الخير للناس اللي تبع فيا على تيك توك. والله اليوم حبيت نحكي على فما حقوقيين وفما نشطاء مدنيين هالايامات يحكيوا برشا على الافارقة، ويحكيوا هو لا محالة ملف الافارقة ملف صادم، اي نعم صادم، وملف عمال يمشي ويتعقد، وملف اليوم صحيح يلزمنا نحطوه على الطاولة، ولكن يلزمنا نعذروا الدولة التونسية. est-ce que اليوم الدولة التونسية هي capable وانها باش ترحل العباد الكل؟ عندها فلوس وانها باش ترحل هذم الناس هذم الكل؟ على خاطر تحب ولا تكرهوا راه فما billet d'avion، فما برشا حاجات، معناتها مش هكاكا باش يركبوهم ما نعرفش انا في train ولا في واحد يقولوا في car ويقولوا لهم برا روحوا. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، الناس الكل اليوم تحكي على صفاقس وتحكي على هي لما حالة زاد صفاقس تعاني، صفاقس تعاني، صفاقس تعاني، ولكن اليوم الأفارقة اللي في صفاقس وين يسكنوا؟ تحت القاع، تحت القناطر، على كثر القناطر اللي عندنا اليوم. فما صفاقسية قاعدين يكريوا الأفارقة هذا وقاعدين يعاونوا في الأفارقة هذا. اليوم يكريوا لهم بيت تلقى فيها ب60 و70 واحد. هذه أول حاجة. ثاني حاجة، إذا كان اليوم الأفارقة موجودين بكثرة في صفاقس راهو على خاطر اختاروا صفاقس على الحرقة، اختاروا صفاقس لخاطر فيها برشا حراقة، اختاروا صفاقس باش تكون هي اللي باش يقعدوا فيها le temps اللي يلقاو حرقة. علاش اختاروا صفاقس؟ يقول القايل على خاطر الكلام اللي قلته لكم الكل. واليوم انا نقول لكم شوف، ما عادش تكريوا لهم، ما عادش تخدموهم، ماكم تحبوهم يخرجوا. حتى تونسي ما عاد يخدم افريقي، حتى تونسي ما عاد يخدم افريقي، حتى تونسي ما عاد يكريلو. تو وحدهم يسافروا ويرجعوا للدول نتاعهم. علاش اليوم احنا كل شيء نحبه معناتها نحطوه على كاهل الحكومة التونسية؟ علاش كل شيء؟ وين الدولة؟ وين الحرس؟ وين الداخلية؟ اي وينو الوالي نتاع صفاقس؟ وينو المعتمد نتاع صفاقس؟ وينو رئيس المنطقة نتاع صفاقس؟ وقت اللي الأفارقة عاملين أسواق أسبوع، أنا أسبوعية، أسواق يومية ماهيش أسبوعية هي. وقت اللي الناس تنصب وتبيع وتحب وتعمل كيما تحب، وينو القانون؟ ولا يطبق كان على التوانسة زواولة. طبقوا القانون في صفاقس، طبقوا القانون في صفاقس.